خوتي السلام عليكم اخوتي خواتي، نتمنى لكم ديروا سبسكرايب الى عجبكم هادشي وديروا ان كومونتير سوا فهمتو سوا مفهمتوش. الا كانوا شي اغلاط حنا اناس وتنغلطوا عادي، سي نورمال. واي حاجه احتاجيتوها لي ريزو سوسيو موجودين. جيمايل كونيكتوني في جيمايل ولا في لي ريزو سوسيو انستغرام تويتر ولا في لاباج ديال فيسبوك. دونك رجعنا في لا série 2, l'exercice numéro 1. Donc écrire un algorithme qui permet de déterminer si un nombre est premier ou non. شنو هو nombre premier؟ يعني واش عدد اولي. ياك حنا تنعرفوا العدد الاولي. شنو هو العدد الاولي؟ العدد الاولي هو اللي كيتقسم على نفسه. ياك مثلا الا خدينا x، العدد الاولي مثلا خدينا ان نومبر بروميي اكس كيتقسم على اكس وكيتقسم على واحد. حنا ديك واحد ما غاديش نديروها، ما عندنا ما نديرو بها، كاي عدد غتقسموا على واحد، ولكن هذه هي اللي غادي تهمنا الا كان تيتقسم على نفسه. يعني ما كيتقسمش مثلا اكس ما كيتقسمش على ايكغيك. الا كان اكس نومبر اونتي نومبر بروميي ما غيتقسمش على ايكغيك، كيتقسم غير على نفسه صافي. Donc le test c'est simple. غنجي غنكتب algorithme premier سميتو premier. ياك غنحط variable، نحط x et و d en entier. ياك انا غادي نشوف، غادي نقول لكم الدور ديال d. وعندنا ان autre variable اللي هو premier اون بوليان. كاين اللي غيقول لي علاش درتي برومي علاش درتي اصلا زدتي لو فاريابل برومي اون بوليان؟ اصلا كنعرفوا بوليان ملي كنحط ان فاريابل بوليان يعني كيكون فري او فو. حطيت ان فاريابل بوليان باش ندير لا فيريفيكاسيون ديال لي كونديسيون. انا نشرح لكم كيفاش. ديبي écrire saisir x lire x. يعني غنقول للوتيليزاتور دخل لينا هذاك لو نومبر نتا اللي باغي مثلا وعطينا، وغادي تقراه لا ماشين اكس ولا لو سيستيم لا لوجيسيال. بروميي غنعطيوها لا فالور فغي المره الاولى. ياك دي غتاخد لا فالور دو. دي هو علاش غنقسمو اكس. هانتوما طونك ما شنو خص عندي دو كونديسيون. طونك دي انفيريور او ايغال واحد الانت اكس سور دو. شنو كنقصد بهذا الكتاب؟ يعني هاد الاونتي هذا يعني لنفترض الا حطينا 21 على جوج هي 10.5. دونك حنا غنبغيو غير لا بارتي اونتيير. لا بارتي اونتيير شناهي؟ هي 10 صافي. دونك 10 دونك جوج صغر ولا ايغال 10. ياك باغ اكزومبل اي واحد لا كونديسيون واحده اخرى هنا فين غادي تفيدني لا فالور بوليان باش كندير لا فيريفيكاسيون. بروميي لا فيريفيكاسيون مازال ما درتها انا، ولكن دابا كندير غير كنقاد غير لي كونديسيون فغي فير. سمحوا لي فير ما بقاتش فيه. المهم فير ديبي سي مودولو. شنو هو مودولو؟ مودولو هو واحد لا فونكسيون لو ريست. هذا لو ريست دو لا ديفيزيون، يعني اللي كيشيط من القسمه. فهمتوني؟ ياك اللي كيشيط من القسمه كنرمزو ليه بلا فونكسيون مودولو. اكس
modulo ديال إكس و دي ياك. إلا كان تيساوي زيرو ألوغ بخوميي فو، سينون دي غتاخد لا فالور ديال دي بلس ان. هانا غادي نشرح بلاتي بعدا نسدو لا بوكل. فان سي fin tant que دي شحال دي هي جوج الأونتيي. قلنا عندنا هادي 21 على جوج هي 10.5 10.5. قلنا لا بارتي أونتيي دونك هي 10 دونك 10 كبر دونك جوج صغر أو inférieur ou égal 10. Et premier vrai faire début si le modulo x اللي هو 21 و جوج égal à 0 alors غيدير premier vrai. مي حنا عندنا هنايا 10 و هنا عندنا جوج différent à 0 دونك غادي يجيني شان غيدير دي بلس دي بلس 1 يعني 3. غنرجع عاوتاني دي واش 3 صغر و égal 10 et ou premier واش vrai oui مازال vrai faire début ياك المودولو ديال 21 و 3 واش égal à 0 alors premier faux oui عندنا هادي 21 هادي 3 شحال غادي نضربو في 7 دونك غتعطينا 0 لو ريست غيبقى 0 alors premier vrai. لا غنخرجوا من لا بوكل ياك وغادي نديرو si premier est vrai ياك alors écrire x est premier. Sinon, écrire x n'est pas premier. Fancy ياك fin de mon algorithme. نتمنى تكونوا فهمتوا هادي. يعني هنا 3 غتقسم 21 دونك غادي تخرج لنا 0 دونك لو نومبر اللي 21 ني با بروميير tout simplement. مثلا إلا عطيت 7 نومبر بروميير هانتا إلا عطينا لهادي جوج نخدمو ب7 جوج صغر من 3 ياك هي نورمالمون تعطينا 3 ونص ولكن حنا بغينا لا بارتي اونتي هي 3 بروميير فري فير ديبي واش 7 مقسوم على جوج كتعطينا 0 نون دونك شنو غيطرا دي بلس هذا 3 غنطلعو عاوتاني هنايا واش 3 انفيريور او ايغال 3 وي بروميير واش فري وي مازال فري فير ديبي واش 3 غتقسم 7 لا دونك دي بلس دونك بروميير مازال فري دونك غترجع دي غتاخد دي بلس 1 شحال ولات 4 واش صغر او ايغالا 3 لا دونك غنخرجوا من لا بوكل وغنجيو لهنا بروميير مازال فري دونك سي بروميير فري الوغ دونك 7 اي بروميير تو سامبلومون. نتمنى تكونوا فهمتوا ليكزارسيس.
نشوفوا la deuxième tranche de l'exercice 1, écrire un algorithme qui affiche les nombres premiers inférieurs à un entier positif n. C'est-à-dire, l'utilisateur غيعطي l'ordre غيعطي واحد le nombre la machine ou le système logiciel المهم اللي كان غيعطيه ليه غيعطيه مثلا 6 والسيستم غيجبد ليه كاع لي نومبر بروميي كاع الأعداد الأولين اللي قل من العدد 6 باغ اكزومبل. الالغوريثم ما غيتبدلش بزاف على لا طرونش الاولى. غندير الغوريثم سوم او بروميي اللي كان المهم جوست ان نون. غنديرو دي فاريابل ان هو لو نومبر اللي عطانا لوتيزاتور، دي هو القواسم، و اكس هو لو نومبر اللي بغينا، لي نومبر اللي انفيريور ا ان. دونك كلهم غيكونوا اون اونتيي. وعندنا بروميي اون بوليان، ياك début écrire saisir n lire n. ها هنا ندير واحد الفتح هنايا lire n pour. شنو الفرق ما بين لا طرونش الاولى؟ شنو هي الحاجه اللي غتزاد ما بين لا طرونش الاولى والثانيه؟ pour x de 3 à n faire début premier غتاخد لا فالور فري و d غتاخد لا فالور ديال جوج. طونك ديال قبيله d inférieur ou égal l'int ديال n sur 2 et première ça تكون vrai égal à vrai et faire ياك début. Si le modulo diel x de d égale à 0, alors premier malha est faux. Sinon d plus 1 fin si fin tant que نديرو les conditions ديال قبيله les mêmes. Si premier est vrai, alors écrire x est premier. Sinon, écrire x n'est pas premier. Fin si, fin pour, fin de mon algorithme. اللي تبدل هنا تو سامبلومون هو هذا بيان سور غتزاد اون فان ديال لا بوكل ديالنا، وعندنا بوغ هادي وعندنا هذا. حيت علاش الالغوريثم تيقضي لنا واحد المساله، راه الشرح ديال لا طرونش الاولى سي د لا ميم ديال هادي، غير هادي كتجبد كاع لي نومبر بروميي اللي تحت من هذاك لو نومبر اللي سيزا لوتيليزاتور. صافي متفاهمين؟ نتمنى اللي ما فهمش شي حاجه يحط لنا كومونتير وان شاء الله نجاوبو في القريب العاجل.
Donc, غنشوفوا le deuxième exercice. Le deuxième exercice, écrire un algorithme qui permet de déterminer si un entier naturel est parfait. C'est-à-dire quoi un entier naturel est parfait? Un nombre est dit parfait, c'est l'égal à la somme de ses diviseurs, lui exéclus. Exemple 6, 1, 2, 3. Plus 1, 2, 3, bien sûr. Donc, قال لك l'utilisateur غيخشي واحد لو نومبر غنتيستيوه واش بارفي ولا لا. مي اش كنقصدو بان نومبر بارفي هو واحد لو نومبر لي ديفيزور القواسم ديالو ملي كتجمعهم كيعطيوك لو نومبر هو النيت. دونك توكلوا على الله نكتبوا الالغوريثم ديالنا. الغوريثم parfait. Variable. Yak. Écrire. Saisir. Je m'excuse. Les variables. Huma n. D. C'est quoi D? N هو le nombre اللي غيعطينا l'utilisateur. D c'est le compteur هو المحرك ديال le générateur. المحرك ديال S اللي هي la somme اللي في الاخر خصها تساوي لنا ان باش يكون ان نومبر بارفي. متفقين معايا؟ دونك اون اونتيي début écrire saisir n lire n. Donc l'utilisateur chine n غيقرا logiciel n. S غتاخد la valeur 0. غنديرو une boucle pour d من واحد حتى نص ديال داك لو نومبر. مثلا 6 باغ اكزومبل، ولكن غناخدو غير لا بارتي اونتيير ديالو. faire début ديال pour si modulo c'est-à-dire le reste ديال n sur d égale à 0 alors شنو غطرا؟ غنشدو ديك s غندير لها l'affectation s plus d. d'accord. دونك شحال كانت عندنا s 0 d شحال؟ مثلا قلنا هي 1 باغ اكزومبل. بدينا بواحد. فانسي fin pour si إلا كانت هاد لا صوم اللي غتجمع لي في الاخر من هاد لا بوكل ياك égal n alors écrire هاديك n est parfait. sinon يعني إلا ما كانتش s كتساوي n باينة يعني هذاك لو نومبر ماشي بارفي. écrire n n'est pas parfait. fin de mon algorithme. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد l'exercice 2. c'est simple pour les nombres parfaits.